السلام عليكم، مرحبا بكم شوات حكيمه. اليوم غادي نقدم لكم طريقتي في الكرداس. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. نخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعه. بالنسبه للطريقه اللي كنعتمدها انا في الكرداس، كنحتاج هاد اللحمات اللي كيكونوا رقاقين بهذا الشكل هذا. كنقطعهم طريفات طوال، وكنحتاج هاد القرجوطه هذه اللي حتى هي كتغسل مزيان وكتقطع بهذا الشكل هذا، حتى هي كتجي في الكرداس زوينه. وكذلك الرئه قطعتها بنفس الطريقه باش قطعت اللحم. وهذا الكرشه اللي كتكون ما صالحاش للكرداس كنديرها، كنقطعها وكنديرها لداخل في الحشوه. وعندي هنايا داك المصران اللي كيكون مشحب حتى هو قطعته بهذا الشكل هذا، وغادي نستعملو لداخل ديال الكرداس. واكيد المصارن اللي كيكونوا مغسولين مزيان كما كتلاحظوا، اللي غادي نحزم بهم الكرداس. والكرشه اللي كتكون مغسوله مزيان ودرتها حتى قطرات مزيان من الماء وقطعتها طريفات. نتوما كتحكموا، الا بغيتوا الكرداس يجيكم كبير كتكبروا القطعه اللي درتو، ولا بغيتو يجيكم صغير كتصغروها. كتنقى مزيان ضروري تنشفوها عاد كتقطعوها. وبالنسبه للتوابل، عندي هنايا 2 معالق كبار ديال القزبر حبوب مطحون، ومعلقه كبيره ديال البابريكا او التحميره، معلقه كبيره ديال الكركم او الخرقوم معرق، 2 معالق كبار ديال الكمون البلدي، ومعلقه كبيره ديال الزنجبيل او سكنجبير، ونص معلقه كبيره ديال الابزار او الفلفل الاسود. وغادي نحتاج الملح كميه لا باس بها من الملح، تقريبا واحد 6 حتى 7 المعالق ديال الملح، وواحد 2 معالق ديال زيت الزيتون، وواحد 3 المعالق ديال الخل الابيض. نبداو على بركه الله. الان كناخذ الاناء اللي غادي نرقد فيه هاد العناصر كلها. كندير زيت الزيتون، ندير التوابل اللي سبق لي ذكرتها، ندير الملح تقريبا واحد 7 المعالق كبار ديال الملحه. قد ما كثرنا الملحه يكون احسن. وغادي ندير 3 المعالق كبار ديال الخل الابيض. الان غادي نخلط هاد المكونات هادو غير بيدي. الان غادي نوضع هاد العناصر اللي سبق لي ذكرتها. ندير الملح، ندير عفوا اللحم والريه، المسرة، الان غادي نخلط مزيان باش يتتبلوا ليا هاد المكونات. الان غادي نضيف القطع ديال الكرشه، وحتى هما غادي نخلطهم مزيان باش يتسبل ليا بهاد التوابل هادو. واخا كتبان لكم ناشفه هكا، ولكن من بعد مع الملحه كيطلقوا كاع المكونات، كيطلقوا الماء ديالهم وكيولي فيهم الماء. لكن ضروري نديروهم تقريبا اقل مده هي 4 ساعات. انا غادي نديرهم ليله كامله، غادي نغطيهم نخلطهم مزيان ونغطيهم ونخليهم حتى الصباح ان شاء الله. عاد غادي نكردسوا الكرداس ديالنا. واكيد ما نساوش المصران حتى هو ضروري يتبل لينا بهاد التوابل. كنضيفوه
الان غادي نغطي هاد المكونات مزيان ونخليهم حتى لغدا الصباح ان شاء الله، باش هكا كيتتبلوا مزيان وكيدخل لهم داك التوابل مزيان لداخل. غادي نخليهم حتى لغدا الصباح ان شاء الله ونتلاقاو باش نكملوا طريقه التحضير. الان بعد ما خليت الكرداس ديالي الكرشه ودوك المكونات اللحم والريه وهاد القرجوطه، بعد ما خليتهم ليله كامله مرقدين في التوابل اللي سبق لي ذكرت، كيكونوا كيطلقوا الماء ديالهم كما كتلاحظوا، ما درت لهم لا ما لا والو. والان غادي ندوز باش نشكل الكرداس ديالي. كناخذ هكا شي طبيسل كنحطو باش نبدا نشكل عليه الكرداس ديالي. كنبدا ناخذ كل قطعه هكا، كنرد الجهه الحرشه للداخل وهاد الجهه كنردها لبرا. كنحطها بهذا الشكل هذا ونحط عليها حيمه القرجوطه والريه بهذا الشكل هذا. وكنجمعوهم الان بعد ما شكلت الكرداسه ديالي كما كتلاحظوا كتكون بهذا الشكل هذا. الان بقى ليا غير ندور عليها هذاك المصران باش تشد راسها مزيان. الان غادي نستمر انا على نفس الطريقه حتى نكمل جميع الوحدات ديال الكرشه اللي قطعت بهذا الشكل هذا. غادي نستمر على نفس الطريقه حتى نكملهم كلهم، عاد كنحزمهم. غادي نبدا نجمعهم هكا في شي طبيسيل على جنب. الان بعد ما شكلت الكرداس ديالي كما كتلاحظوا كامل بنفس الطريقه، غادي ناخذ المصران الرقيق اللي سبق لي حتى هو رقدته مع المكونات. غادي نحزم به الكرداس ديالي. غادي نبدا نلفوه عليه حتى كتشد ليا الكرداسه مزيان وما غاديش تخرج ليا الحشوه بهذا الشكل هذا. وكناخذوا الطرف كندوبو على يدينا بهذا الشكل هذا باش تشد لينا الكرداسه بهذه الطريقه هذه، بحال كنحزموها بهذا الشكل هذا. وكنحطوها في شي شبكه. انا وجدت هنايا الشبكه درتها على واحد البرنيس صغير. غادي نبدا نحط فيه الكرداس اللي لفيت وناخذ حبه اخرى نلفها بنفس الطريقه بهذا الشكل هذا. فاش يتسالى ليا المصران هكا تقطع نجبد راس اخر. كندوي من جميع الجوانب بهذا الشكل هذا باش هكا وكيكون هذا هو الشكل النهائي. دابا ما بقى ليا غير نشفهم مزيان في الشمس. انا كنشفوهم في الشمس، كاين اللي كينشفوهم في الظل. بالنسبه للمناطق الجنوبيه هنايا الا نشفتهم في الظل ما غاديش ينشفوا ليا مزيان. ضروري ما نشمشهم مزيان تقريبا واحد 7 ايام الى 10 ايام وهما في الشمس. من بعد كنديرهم في بلاستيك غذائي وندخلهم للمجمد. كتكون هذه هي الطريقه ديالي. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. في امان الله.